الشيخ الخضر عجالي اللي حتكلم لنا ربما على المنافس الخضر في المباراه المقبله ضد المنتخب الجزائري واللي راح يكون المنتخب السنغالي. تفضل كوتش حتى تعطينا ربما المزيد من التحليلات. فقط المخرج يعطيني اول صوره اللي راح يكلمنا عليها اليوم مسيو الخضر عجالي. يعني من بعد اللعب يعني مقابلتين كو سوا ليكيب تاعنا ولا السنغال، نظن باللي راح يكون عندهم لو طون باش يدرسوا طريقه اللعب. وانا الشيء اللي لاحظته يعني من بين طريقه لعب الفريق الخصم هي انه لو جو ديريكت سيتادير كو à la récupération du ballon, ils essaient toujours de mettre en difficulté, d'exploiter les zones de déséquilibre عند الخصم. كما شفنا هنايا par exemple, ils ont des schémas, un chemin préférentiel, schéma 1, le schéma 1 et schéma 2. Donc هنا كما رانا نشوفوا par exemple, هنا c'est un jeu direct. Donc الفريق هنا il a récupéré le ballon, le bloc haut, le bloc تاع الغانا il est haut. Donc هنا من بين خصوصيات تاعنا. هنا on voit qu'il y a une zone 1 il y a une zone 2. نشوفوا باللي لو كان مثلا الفريق تاعنا الجزائري يريكيبيري الكره في هذه المنطقه، جو سوي سور لو برانسيب دو باز تاع لا بوزيسيون راح يلعب هنايا باش ولكن نشوفوا هنا الفريق السنغالي اول حاجه دارها على ريكيبيراسيون دو بالون اللعب المباشر الى الامام، اللعب المباشر الامام المدافع المهاجم هذا. ونشاهدوا باللي هنايا هذه رغم ان هذا الشيء دارهم اون ديفيكولتي اون بروميير مي طون، باسكو علاش ما تاقلموش مع طريقه لعب الغانا، مما هذا اجبرهم باش يغيروا طريقه اللعب في الشوط الثاني. ولكن حذاري، لان هذا الفريق هذه اللقطه الاولى اللي رانا نشوفوا فيها ديجا منا c'est-à-dire bloc médian, il a mis directement une passe verticale vers l'avant rapidement dans la course تاع l'attaquant اللي ميم هو يعني باش تشوف بلي هذه طريقه اللي بريباري à l'avance. لابيل كانت بالسرعه كوتش، ولابيل ايتي اون تايمينغ سورتو باسكو علاه هنا في هذه الحالات لو كانت تطلب الكره à l'avance راح تكون اورجو. c'est-à-dire que هنا on synchronise l'appel avec le ballon. Donc le ballon c'est le même but اللي انكسيناه مع غانا. وسي لو ميم بوت اللي انكسيناه مع الغانا ونفس الطريقه كونتر تونس لا جيستيون دو لا بروفوندور اكسيتيرا. دونك هنا لازم علينا كما قلت البارح ديفلوبي لا ترانزيسيون على بيرت. لازم علينا لما نضيعوا الكره لازم تحولوا من الحاله الهجوميه الى الحاله الدفاعيه. هي définir la zone de presse. Il faut pressing. Il faut, mais intelligemment. Donc définir la zone de presse. Ça veut dire quoi définir la zone de presse? في المنطقه اللي نبحروا فيها البالون le plus proche من الحامل الكره il le cadre, les autres ils ferment les lignes de passe. هكذا ما لازمش بين ثلاثه نروحوا نزيروه، لازم اللي يكون قريب il empêche le jeu long واللي يكون قراب ils empêchent de sortir de la zone de densité à gauche ou à droite. Donc le principe il est clair, zone de presse c'est mettre le porteur en crise, le cadrer et les autres ferment les lignes de passe. هذا c'est le principe تاع les zones de presse. وهنايا سي لا جيستيون دو لا بروفوندور. الا كان شفنا باللي كيما في هذه الحاله باللي يقدر غير نشوفوه باللي فتح يده الى ارمي بور فرابي، هنا il faut reculer de 10 متر. علاه pour réduire la distance تاع الانترفال. وهذا اللي كنت قلته لنا في لقطه اسامو مع كارم مجاني، قلت لنا كان من الاحسن انه يخلي ان ديستونس بينه وبين المهاجم حتى يسترجع الكره. au moment وين يشوف باللي الى ارمي سون تير يا ان سينيال يعاود يولي 10 متر. ومن بعد هذيك سكي سباس لي 4 باسكو حنا كيما شفنا في اللقطه تاعنا غلام ما كانش الينيي. هي لو برانسيب لي 4 الينيي، il y en a un qui va au duel, les 3 ferment derrière. هذا c'est le principe. تقدر تمشي الاخ علي، تقدر تمشي الصوره حتى النهايه ونشوفوا هنا باللي هنا سي اون فيتيس حتى المزايا المهاجمين تاع السنغال سي لا فيتيس دو كورس. هنا نشوفوا باللي راكم تشوفوا هنا الى فيها موفي كونترول مي سينون كان رايح وحده وجه لوجه 3 كونتر 1 وتغلب عليهم. دونك هنا الى فيها موفي كونترول. نقدروا ثاني نشوفوا الصوره الثانيه من فضلك الاخ علي، اللقطه الثانيه فقط. اللقطه الثانيه هنايا نشوفوا باللي هنا لا بوزيسيون دو بالون راهي عند الغانيين. هنا نهار يكون عندك الكره يعني راك في حاله حرجه. علاش؟ باسكو هنا اللي راح انت تستعمل tu vas écarter, tu vas utiliser la largeur, l'utilisation de l'espace en largeur et en profondeur. وفي هذه الحالات نشاهدوا باللي هنايا فريق السنغالي
عنده اون ايكيب كي ديفون اون افونسون اون ابل سا ديفوندر اون افونسون. هنا نشوفوا باللي لو دوزيام اتاكون هنا الى فيرمي لا سونتينيل. حتى يعني لما لاحظت انا المقابله هاد لا سونتينيل تاع الغانا كانت طول طون هي اللي كانت تلعب دونك يسو سون ادابتي 90 دقيقه طيله 90 دقيقه. دونك يافي ديفوندر افيك دو اتاكون الينيي اللي يخرجوا افيك دي برانسيب ان كوفر لوتر، وكاين لا طريقه اخرى كاين لاتاكون دو بوينت اللي يروح كومون دي اجير بار سيغمونطاسيون، معناتها نقسم التيران على اثنين، نقسم الملعب على طرفين، نقسم الملعب على اثنين. هنا نشوفوا باللي هذا راهو مستكلف بثلاث مدافعين من اللور، وهذا كي مي اون كريز لا سونتينيل. ونشاهدوا باللي هنا راهم واحد اثنين عند احتياز على الكره. شوفوا السرعه اللي كيفاش راح يستعملوها باش يلحقوا هنايا ويولوا حتى لست لاعبين. تقدر تستمر في اللقطه الاخ علي. هنا شوفوا راه دا الكره هي اون فانت دونك تو سويت. هنا عاود ولي من فضلك اخ علي زيد شويه اللور. شفنا هنا كورس كروازي، هاد لا كورس هاد الكورس كروازي لابيل هدايا الى اتيري هاد لو ديفونسور هدايا. ونشوفوا باللي كاين ان سوتيان اللي راهو جاي من اللور ان رونفور الجهه اليمنى. ونشوفوا باللي هنايا من لاعبين في ظرف يعني ثواني شوف شحال ولاو، 5 لاعبين راهم 5 وراح يولوا حتى 6. يعني احنا في طريقه اللعب تاعنا يزيد اون لا بوسيسيون، وكونت اون لا بوسيسيون لو بلوك تاعنا يلي مينيموم ميديون، ونقدروا نقولوا ميم او. معناتها لو كان ايماجيني هنايا المسافه ما كانش مسافه بزاف. شوف كيفاش ختموا لاكسيون. ايماجيني تكون البلوك تاعنا ميديون بحروا البالون و اون فا با ديفلوبي لو برينسيپ تاع لا ترانزيسيون، الانتقال من حاله هجوميه الى حاله دفاعيه. راح يصراو لنا مشاكل لان هذا البلوك هذا يخرج بطريقه سريعه جدا، طريقه سريعه جدا. شوف هنايا 1 2 3 4 5. وهذه اللي يقولوا لها السرعه في التنفيذ. دي كون لا بال لازم تكون واجد باش حتى يعني المهاجم الايمن وين رمى الكره راح يلقى صاحبه يعني بطبيعه الحال. وهنا نشوفوا باللي لما تلعب بثلاثه اللور يعني ما عندكش بزاف مساحات، ما كاش لا زون دو ديزيكيليبر ما كاش بزاف. ولكن نشوفوا باللي هنا لو فات كو لا بريز دانفورماسيون لا بريز دو ديسيزيون لا ايتي رابيد، لابيل تاع المهاجم اللي كي لا فوسي الى اتيري لو ديفونسور خلى باللي كاين هنا اون زون دو ديزيكيليب واحده اخرى اللي استغلوها وقاموا بلقطه يعني نطاك رابيد. يعني هنا حذاري باسكو الفريق الوطني لو كان يخلي مساحات راح يصراو لنا مشاكل، خاصه انك لما تسترجع كره في هجوم المنافس وتلحق انك توصل الى 5 إلى 6 لاعبين في منطقه الخصم تتحول بسرعه كوتش. ولكن بطبيعه الحال ولكن هذا الشيء هذا نقدروا احنا نستعملوه لينا حنايا صالحنا. علاش؟ انا البارح كنت صرحت باللي هنا راك تي لا بور جوي اون كوب دافريك. يعني حنا واش نحوسوا باش نربحوا لازم نتاقلموا. لو جو دو بوسيسيون هدايا يعني الا ما كانش عنده فايده يفو باسي اوت شوز. يعني كاين اوقات وين ندير لا بوسيسيون ولكن كاين اوقات وين يفو بروفيتي دو لا زون دو ديزيكيليبر. علاش نقولوا الي مومونطاني باسكو كيما لاحظنا هنايا رغم ان لا زون دو ديزيكيليبر لا ايتي كريي مي تو سويت لا ايتي كومبونسي. دونك لا ايتي مومونطاني وما عندكش بزاف الوقت باش تستفيد من هذه اللقطه. احنا واش نقولوا بلي الفريق الوطني الجزائري في هذه الحالات لو كان يكون عندنا كره زعما اون فا لا ريكوبيري هنا لازم نعاودوا نروحوا اون فا كونتر اتاكي كيما داروا الغانا. ودوك نشوفوا اللقطه اللي راهي جايه. تفضل فقط اعطيني اللقطه، المخرج اعطيني اللقطه المواليه، اللقطه الاخيره. دوك هنا نشاهدوا باللي الفريق فريق السنغالي راهو في حاله هجوم وراحين يضيعوا الكره. وشوفوا الطريقه كيفاش فقط كوتش نحسبوا اللاعبين اللي راهم في حاله هجوم ربما اكثر من 7 لاعبين. نعم. دوك هنا شاهد عندنا 1 2 3 4 5 6 7 8 لاعبين في 40 متر تاع غالب. نعم. يعني 8 لاعبين مما يقول لك باللي بقاو 2 لاعبين الخلف هكذا اللي راهم في حاله دفاعيه. نظن باللي هنا لا ترانزيسيون على ريكيب كاين الانتقال من حاله دفاعيه الى حاله هجوميه وكاين الانتقال من حاله هجوميه الى حاله دفاعيه. لا ترانزيسيون على ريكيب كيما راكم تشاهدوا هنايا. لو كان نعاودوا للصوره الاولى من فضلك هنا ونا ريكوبيري البالون. هنا ليكيب دو غانا لا ريكوبيري البالون. شوفوا هنايا الفريق راهو اون ديزيكيليبر هنا فريق سينيغالي. ولما تلعب بسرعه الى الامام يعني لي برانسيپ اي سون كلير سي فويغ لا دونسيتي وين راك ريدوير لي توش دو بال ما نلمش الكره بزاف
هذه pour le porteur hein, et trouver le joueur lancé. اللاعب اللي لازم وهنا قلب الهجوم هو اللي لازم نعم. يدير يحوش على الاسباس. وكذلك كاين دي برانسيب بور لي نون بورتور. لو نون بورتور واش لازم يدير نهار يكون لو بورتور عنده البالون لازم يلوكيب ليسباس فيد كيما يفتح راح المجال، يفتح المجال اللي صح. نشوفوا هنا اوكيبي ليسباس فيد il faut que les passes soient en timing et la course soit en timing باسكو علاش هنايا من بعد نشوفوا اللقطه لازم تفادي لو اور جو. هنا نشوفوا باللي il va fuir la zone de densité. عندنا هنايا on va trouver le joueur lancé هنايا. شوفوا لو بلوك ادفيرس هنا كيفاش راهو. هنا لو دوزيام ستوبور اخرج زدنا لقينا ثغرات هنايا. وشوفوا لابيل اون تايمينغ هنايا. دونك هنا لو كان حنا اون فا با ادابتي لو ستيل دو جو تاعنا باسكو هذه من بين نقاط قوه الفريق السنغالي يعني لما ياتاكي يخرج اون بلوك. حنا لازم نستفادوا من هذه اللقطات لما يخرج اون بلوك ميم حنا سي اون بو لي كونتري اون بو لي كونتري يعني ماشي نستنى لو بلوك ادفيرسي يولي ونعتمد على اللعب لا بوسيسيون. وحاجه ثانيه اللي لازم نديروها يعني يفو فينيغ نو زاكسيون. لازم علينا ضد السنغال ما يهمش نتيري لي بوا نجيب دي كورنر باسكو لو كان تريح غير تستحوذ على الكره ا مومون دوني سي توا كي اوزي. خليني ربما الشيخ عنده نشوف اللقطه هذه لهذا قلنا لازمنا لاعبين عندهم السرعه حتى هما عندهم خلل في الدفاع. طبيعه الحال لما هنا نشوفوا هذه اللقطه اللي غانا استفادوا منها لهذا قلنا لازمنا لاعبين يكونوا في السرعه قويين مثل السوداني اللي قادر يستعمل هذا الكوتش علينا ان نتحول من الحاله الدفاعيه الى الحاله الهجوميه. لاعب يقدر نكونوا احنا نكونوا يعني نستعملوه في هذه المقابله. انا نظن يعني على غرار واش سمعنا باللي سليماني اليوم راهو ما يقدرش يلعب. انا نظن باللي مهاجم كسوداني يقدر يعطينا هذه الاضافه. كراس حربه كوتش. نعم كراس حربه اون بوينت يعني يقدر. السوداني شفناه شحال من مره لعب كراس حربه وقام خاصه بيوتر تاع ناسيونال. لا انا نريد فقط حبيت فقط نعرف رايك من هذا الباب. نقدروا نعتمدوا على سوداني كراس حربه بطبيعه الحال يعني لما نشوف المميزات تاع السوداني ايفا فيت اللي تكنيك الى لا كاباسيتي دو دريبل. كاين حاجه احنا ما راحينش نلعبوا على سوداني في باسكو هذا الفريق لما تلعب له في يعني في الصمام ما تقدرش تكون معاه يعني. ولما تلعب في رجل هنا سوداني يكون مختار. لما مام حتى نهار تلعب مع مدافع قصير لما نشوفوا احنا لاطاي تاع ميسي اليوم ما تقدرش تلعبوا مع المدافعين الاوروبيين. هنا لا كونسي اللي نمدوها لي ديفونسور سي كوا. هنا كونت اون جو دو ان جو لون سي دوني لو بالون ا لا اوتور تاع لو جوار سيتادير افونتاجي لو جوار تاعنا سيتادير لو بالون كي نعطوه له طوندو ما نعطوهولوش عالي ما يقدرش يطلع. ما لوش نديرو اون فا لافونتاجي باسكو نهار يكون لو بالون طوندو افيك اون بون فيتيس دو باس. هنايا على بالك باللي لو جوور او كونترير لو ديفونسور اللي اون ديفيكولتي باسكو حتى لو حب يجوز يسبق المهاجم يقدر يرتكب اخطاء. وهذه يعني مام حتى اليوم فيها حلول حتى ولو كان عندك المهاجم تاعك قصير تعطي له طوندو او نيفو دو لا بواترين. هنايا تسمى هنا لو ريجيمي هذا الفريق هذا اللي كابابل يلعب رابيد. الفريق هذا اللي كابابل يلعب رابيد اللي كابابل يديفوندي او فونيغ ارسولي ولازم حنايا كون سوا كابابل دو سادابتي يعني ماشي نبقاو غير في لابوسيسيون. شفنا في اللقطه هذه كوتش انه لما المنتخب الغاني لا اوزي جاب ركله الجزاء. لما طبق طبيعه الحال يعني واش لازم يطبق جاب ركله الجزاء بطبيعه الحال. وهنا نقدروا نتكلموا على لا ماتوريتي تاع لو جوار. هي لا تاكتيك لي برينسيپ دو جو سون دوني بار لونترينور. لونترينور اون شيف يعطيك كيفاش كيما نقولوا حنا لي غروند لين. ولكن هي سكون ابل لو ميكرو تاكتيك. لو ميكرو تاكتيك هذا لازم الشجاعه ولا بيرسوناليتي تاع لو جوار اللي يديرها في التيران. كاين امور اللي اللاعب يديرها منه ما يقدرش يستنى حتى المدرب يقولها له. مهاره اللعب هذه مهاره لو ميكرو تاكتيك تجي من عند اللاعب وهو اللي يادابتي في التيران. شيخ كي نشوف لاكسيون هذه تفكرني في المقابله اميكال تاع الجزائر تونس في تونس. لاكسيون اللي خدمناها ديجا كيف لاكسيون تاع وين فيغولي يدوفي يمدها البراهيمي ولكن اوليو يدير لا باس اون بروميير اتونسيون عاود دار وضيع علينا لقطه. تسمى في المقابله هذه ولعبنا منتخب السنغال لازم توجور نلعبوا اون بروميير اتونسيون. الكره وين تجيك تعطيها للاعب اللي يكون معاك ما تسناش تبدل الجهه ولا. وهذه كنا تكلمنا عليها هذاك النهار درنا لي زاناليست تاعنا. انا نظن باللي اليوم لا بوليتيك هذه تاع لا بوسيسيون انا جو سي با كونتر ولكن اليوم رانا في المهمه تاعنا سي فوز.
احنا لازم ندو هذه كاس افريقيا، باش ندوها لازم الفوز، باش الفوز اوني با لا باش نقرروا واش معناتها لا بوسيسيون، نو احنا لازم نقولوا للاعبين تاعنا لو مومون اللي تقدر تادي فيه الادفيرسير يفو الفيق، هذا ما كان. نشكرك كوتش على التحليلات. فقط مشاهدينا الكرام انا نذكر انه كل هذه التحليلات اللي راكم تشوفوها واللي راه يقوم بها الشيخ الخضر عجالي سوف تجدونها على الموقع الخاص في التواصل الاجتماعي الفيسبوك، الموقع الخاص بالشيخ الخضر عجالي الخضر، وكذلك الموقع الخاص بقناه الجزائريه.